نوميديا، واش راهو صاري ماما؟ طلعتي هضرتي عليا عند الناس في ال privé، طلعتي لعبتيها قويوده، تروحي تقولي لهم اوبيرا راهو يبوجي لي في راهو، كيفاش تقولي هذيك الهضره؟ راهو محلب لي في ال privé. Ça fait peur. قولي لهم واش درنا على الكلام هذا تاعك، راح نخلصك. دوك نجي نقصفك قدام الناس. نوميديا بن بزول اللي حاسبه روحها حاجة كبيره، اتصلت بيا وهضرت معايا عن طريق شخص معروف، هو اللي دخل في الوسط. السيدة directement proposات لي، قالت لي: اوبيرا، اني كتبت اغنية على جالك وخصك دير معايا الكليب. واو، انا قلت يا اوبيرا زيد سمع الحكاية تشوقك يا طحان. قلت لهم انا non. قالوا لي كيفاش؟ قلت لهم non. شحال تخلصوني؟ قالوا لي نعطوك اللي كتب الله. قلت لهم non، مقود انت اوبيرا، وش بيك هذا؟ انتم تدوهم سخونين وتعطوني واش كتب الله؟ Non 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 non. والكلمات قلت نسمعهم انا للشعب، قلت لهم بعثوا لي الاغنية نسمعها، كاش هضره. قالوا لي كيفاش اوبيرا؟ قلت لهم شكون تغني؟ قالوا لي نوميديا. قلت لهم non، وين نكون tourner؟ قالوا لي oui. قلت لهم كيفاش؟ قالوا لي يجوا l'équipe production فرونسا، يجوا عندك يصوروك كذا منهم، معاك نجمعوا الاخر. من بعد سما قلت هي تاني حبت دير زكاره فيا كيما قبلت لهمش الكليب، زعما حيديروا معاها فوبيا ال clip. Ça fait peur، انا خاطيني ونولي مشهور هكذا. معليش، خلينا ماذا لهذا جيت نقرر نتوما معاكم، انا نسمعكم الاغنية وانتم قولوا لي. الاغنية هي بعثتها لي بيدها، عندي كلش مسجل كاش. نسمعوا الاغنية ونشوفوا يا هل ترى تعجب الشعب نتورني معاها، انتوما تفوطيو، ما تعجبكمش ما نتورنيش معاها، راك فاهم؟ والدراهم نروحوا بهم الايبيزا، ياك هكا نروحوا كاع نروحوا بهم، هما يروحوا في مكه مدايرين ايبيزا، حنا ايبيزا قدامنا ما نروحوش ليها. شبيك هذا؟ بالك واحد يزيد يقول لي بالسعوديه، بالك c'est bon. دوك كاع نولوا نغنوا، كاع نولوا نشطحوا، انا نولي نتورني، شو واحد يسالني؟ Ça fait peur يا طحان نوميديا، انا وانا داير الكليب معاها، ها تقدر هذيك هي تكون هذيك هي النهار الاخر تاع حياتنا كاع كيما رانا في العالم. ها ça fait peur. ها معليش، اسمعوا معايا الغنية. يا يما ماشي عيب، ايه بنت بلادي حبت تعرضني ندير معاها الكليب. نخمم، ما كاش اللي يسال لي، نخمم الى ندير معاها الكليب ولا لا. لا يا، ونزيد نقول لك حاجه، نوميديا ما تشريش بزاف على فلان، فلان ما يتغنيش معاك غير ما كله، parce que راني نشوف فيك كي تشري على فلان وكذا وكذا، فلان خاطيه. انا نقول لك غير خلي فلان tranquille بلا ما تشري عليه. شكرا. المهم سمعوا معايا الغنيه. Imita ce bébé d'amour. خليت الأم غربت بعيد، أنا ما قصيت ما دريت، كنت صغيرة ما حسيت وين راه الكية، صبح وليت.